غلطان هالشطور وغلطة الشاطر بألف. تعالوا أخبركم عنه، بده يروح عالدكتور عم يتوجع ويتأفف. شو اللي صاير لبطنه؟ بابا قاله ايده يغسل قبل الاكل وبعده، وهو عالبابا بيرد. بابا قاله ايده يغسل قبل الاكل وبعده، وهو عالبابا بيرد. بس شكله نسي مرة واكل بلا ما يغسل ايده. مرض ووجعه صار يشد، يابا مرض ووجعه صار يشد. ماما نصحت اوعى تكتر حلويات بيومك، لزيادة ممكن انها تضر. ماما نصحت اوعى تكتر حلويات بيومك، لزيادة ممكن انها تضر. غلطوا كتروا بطنه كركر، وين ما غصوت لبك منه منتبه شو السر، ومنه منتبه شو السر. غلطان هالشطور وغلطة الشاطر بألف. تعالوا أخبركم عنه، بده يروح عالدكتور عم يتوجع ويتأفف. شو اللي صاير لبطنه؟ لما عرف غلطاته قرر ما يرجع يعيدها ويركز وما يتهور. لما عرف غلطاته قرر ما يرجع يعيدها ويركز وما يتهور. غسل الايدين بيتذكر والشوكولا ما يزيدها، يشاركها بيفرح اكتر ويشاركها بيفرح اكتر. غلطان هالشطور وغلطة الشاطر بألف. تعالوا أخبركم عنه، بده يروح عالدكتور عم يتوجع ويتأفف. شو اللي صاير لبطنه؟